هناك بعض الكلام الذي يقولونه حسب الجيش العراقي، يقولون انه جيش ميليشياوي. لا، بل انه الجيش العراقي سيضربكم حتى لو كان ليتبع الارهاب، سنضربه نعم ونكويه على سيناريو جديد. يا داعش، انتم وداعش سنقتلكم ونضربكم اينما تذهبون. المكان مكاننا والديار ديارنا، سنضربكم شئتم ام ابيتم. سنوصل اليكم بكل مكان. اي حرب سنقودها ضدكم واي ابداع سيقدمه الجيش الباسل العراقي سيبقى قمة الشماخة في العراق وقمة الجيش شامخ وبطل، حتى يبقى الجيش صامدا امام آلاف جرذان يهربون. داعش يتمزقون. يا إلهي، داعش يهرب، داعش يتمزق هنا في العراق، لا له وجود بعد الآن. لدينا جيش صامد، لدينا جيش الأبطال، لدينا جيش العراق، لدينا كل من يتحدانا. سنسحقه بأقدامنا، سنسحقه بأقدام الجيش العراقي الباسل. يضرب داعش بكل مكان بكل زمان. نحن عراقيين نبقى على وحدة الصف. وهناك بعض الكلام من السياسيين الذي يقولون جيش العراقي جيش الطائفة، طائفة واحدة. لا، ولكن انه الجيش العراقي طائفة العراق جميعا وليس طائفة. نحذرهم ونقول لهم حذاري، لا تلعبون في النار، لا تمسكون النار، فالجيش العراقي نار يحرقكم ويحرق الجرذان داعش. إلى اللقاء.